Bonjour les idiots, dans cette vidéo, il y a un exercice de modèle thermochimique filière SMP, SMC, SVI et SVU, le semestre 1. Dans cet exercice, on considère la réaction suivante à 25 degrés Celsius et 100 0. La réaction est C2H4 plus 3O2 et 2CO2 plus 2H2. donc المعادلة هي هذه. خدينا واحد C2H4 ضفنا عليه الأكسجين، عطانا الكربون بليس الماء. المعطيات اللي عندنا ديال هاد التمرين هو 298 كلفين، يعني تي كتساوي 298 كلفين افيك ار تساوي 8.31 جول كلفين موان 1 موان 1. et après عطاونا الدي اف اش ديال النواتج وديال المتفاعلات، كل وحده فيهم شحال كتساوي، وكذلك اس ديال النواتج وديال المتفاعلات شحال كتساوي. donc la première question, quel est le nom de cette réaction؟ donc المعادلة بسيطة، المعادلة عندنا اللي هي هادي. donc المعادلة بسيطة، اش غنقولو؟ la première question, la réaction ou le nom de cette réaction I son piston. C'est la première question. La deuxième question, calculer le TRH في الحالة اللي كتساوي لنا 298 كلفين et U ديال T de cette réaction هي اللي AT كتساوي 298 كلفين. دونك شنو هي العلاقة باش كنحسبو TRH T؟ العلاقة TRH0 T. دونك شنو هي؟ دونك هي المجموع، يعني سيغما ديال TFH ديال هنا النواتج بليس مجموع TFH ديال المتفاعلات. دونك غنجمعو DFH اللي هي هادي TFH اللي عطينا لنا، غنجمعو ديال النواتج ونقصو من المجموع ديال المتفاعلات. دونك هادي هي علاقة باش نحسبو TRH T. دونك TRH T إيكال، دونك نمشيو النواتج اللي هما هادو. دونك عندنا CO2 و H2O، وما غنساوش المعامل اللي كيكون قدام المتفاعل او الناتج. دونك غتجينا هي جوج TFH ديال CO2 بليس جوج TFH ديال H2O موان فتح القوس. دونك نديرو المجموع ديال المتفاعلات. دونك هادي مقدمة شي عامل واحد، دونك نديرو غير دي اف اش ديال CO2H4 بليس 3 في دي اف اش ديال O2 اللي هي 0. دونك بليس 3 دي اف اش ديال O2. دونك هنا تجينا هي جوج في، باش نقلبو على القيمة ديالها ها هي. دونك ناقص
393.13. دونك ناقص أخرى جوج في 285.58 موان. دونك هادي ديال او دو زيرو خلاص مشات. دونك نمشيو لهادي اللي هي موان 52.25. دونك نكالكيليو هادشي. دونك هي ديجا كالكيلي تساوي لنا هي موان ناقص 1409.67 كيلو جول على المول. دونك لقينا دي ار اش تي. دونك دابا شنو الكيسيون مازال مساليناش. شنو قالك من بعد ما كالكينا دي ار اش تي غنمشيو نكالكيليو دي ار اش يو. دونك العلاقه ديال دي ار اش شنو هي؟ دي ار اش عفوا دي ار يو. دي ار اش تي ديجا كالكيل. دونك دي ار اش اي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هادي اللي حسبنا هنا اللي هي دي ار اش تي ناقص ار تي سيغما اي كيو اي غاز. داك نشرحكم هادي. دونك هادي هي العلاقه العامه فاش كنكالكيليو دي ار اش اي. دونك هادي هي عندنا حسبناها ار و تي هم عطاوهم لنا في المعطيات. ها هي تي كتساوي 298 كلفين، ار كتساوي 8.31. دونك هادي منين نجيبوها؟ هادي كي كنديرو نحسبوها سيغما اي كيو اي غاز كندير نحسبوها. كنمشيو للمعادله، كنرجعو للمعادله كنشوفو غير اللي فيهم غاز. دونك هادي فيها ال دوك حيدها مشات. نمشيو نشوفو غير اللي فيهم غاز. هادي فيها غاز غاز غاز. دونك هادو هما اللي غنحتاجو. شنو كنديرو شحال عندنا هنايا في المعامل؟ هنا كاين جوج. هذا صافي نساوي مشى حيت مفيش الغاز. وهنا 3 وهنا 1. دونك غنديرو النواتج ناقص مجموع ديال المتفاعلات. دونك اللي هي جوج ناقص 3 زائد 1. دونك هي جوج ناقص 4 اللي كتساوي لنا هي جوج، عفوا ناقص جوج. دونك لقينا هادي وهادي عطانا في المعطيات، هادي حسبناها. دونك نمشيو نحسبو دابا دي ار ا دي ار يو شنو تساوي لنا. نحطو هادي قيمتها شحال هي ناقص 1409.67. عفوا هادي هنا خرجت 62. نمشيو ناقص ار. شحال هي ار هي 8.31. هادي اللي عطينا هنا. ار كتساوي ناقص 8.31 بالجول. دوك خصنا نحولوها لجول. فاش نضربها نضرب 10 أس ناقص 3 في التاء اللي هي 298 ناقص جوج. دونك ملي غدير في ناقص جوج دونك كتولي هنا بليس. دونك جوج. دونك تي ار يو تي شحال كتساوي لنا؟ النتيجة النهائية هي ناقص 1404.72 كيلو جول المول. دونك اكيد هادي راه غتقولوا بان كاين هنايا في هاد الوحده هنايا كاين الجول والكيلفين والمول. دونك هنا هادي الوحده ديالها هي الجول، هاد الكيلفين في المول. دونك الكيلفين هادي هنا بالكيلفين. دونك الكيلفين غيمشي مع الكيلفين اللي هنا. داكشي علاش تبقى لنا الوحده. وهادي ديجا حولناها بالكيلو جول وكتبقى لنا الوحده بالكيلو جول على المول. دونك مازال ما سالناش هاد السؤال هذا. من بعد ما كالكينا دي ار اش و دي ار اي قالك اسكو اي اندي تيرميك او اكستوتيرميك، يعني هاد المعادله واش اندي تيرميك ولا اكستي تيرميك. باش كنحددو انطلاقا من هادي اللي حسبنا دابا دي ار اي.
دونك عفوا نحدوها من تي اغ اش يو وليس من تي اش اي. كنمشيو ل تي اغ اش. دي اغ اش هي تي اغ اش، القيمة ديالها سالبة، دونك صار من الزيرو مباشرة. كتقول بأن هاد لا رياكسيون هادي اكس دو تيرميك، اكس تيرميك. لو كانت سالبة غتقول ان دو تيرميك. دابا موجب، كانت موجبة تقول ان دو تيرميك، دابا سالبة تقول اكس دو تيرميك. نمشيو لا ديرنيير كيسيون. كالكيلي تي ار اس تي ا. تي كتساوي 290 كيلفن. دونك لا تخوازيام كيسيون. دونك باش نحسبو تي ار اس زيرو، دونك هي طالبين منا تي اس زيرو تي. شنو هي العلاقة ديالها؟ العلاقة ديالها بحال هادي اللي حسبنا دي اش اي، غير فين كتختلف هاد دي اف اش. دونك في عوض هاد دي اف اش كنديرو هاد اس ام. دونك كتجاوب لنا هي المجموع ديال اس ام زيرو ديال النواتج موان مجموع ديال اس ام ديال المتفاعلات. النواتج راه هي برودويت. المتفاعلات هي اكتيف. دونك نشرحو شوية بالعربية باش توصل المعلومة صافي. دونك تي اغ اس في هاد اللحظة شنو تساوي تي؟ دونك نمشيو للمعادلة، نرجعو للمعادلة ديالنا اللي هي هادي. دونك نحسبو المجموعات هادو ديال اس ام نقصو منهم هادا، مع ذلك منساوش المعاملات اللي قدام المتفاعلات و النواتج. دونك هاهما فين هما، ها هي قيمة كل وحدة عطينا القيمة ديالها. دونك نمشيو غتساوي لنا هنا جوج. دونك جوج اس ام زيرو ديال سي او دي زائد جوج اس ام زيرو ديال اش دوزو ناقص تحقص. نمشيو دابا للمتفاعلات اللي هما رياكتيف. دونك اس ام زيرو ديال سي او دو اش كاتر بليس 3 اس ام زيرو ديال او دو. دونك كنمشيو كل حاجة كنعوضوها بقيمتها. ها هو الجدول، كل حاجة غادي نعوضوها بقيمتها. دونك جوج في ها هي سي او دو، دونك 213.60 زائد جوج ها هي اش دوزو 69.81 ناقص ترقص سي او دو اش كاتر. هاي القيمة ديالها هي 219.24 زائد ديال او دو 205.03 دونك كنحسبو هادشي اللي هي تي اغ اس زيرو تي كتساوي لنا قيمة نهائية هي دونك هي ناقص 267.51. هادي راها بالجول الكيلفن في المول. خصك نتابع الوحدات هاي. دونك تي اف اش عطينا بالكيلو جول، ولكن اس ام كعطينا بالجول الكيلفن المول. دونك هادي سالبة، صار من زيرو. دونك بأن دي ار اس زيرو سالبة غنقولو أن لو discret domine. دونك هذا هي corriger de cet exercice dans le modèle thermochimique.